حلا ال pistachio اليوم حنعمله بطريقة كتير سهلة، كتير طلع خفيف، طعمه جدا رائع. جمعت بين التشيز كيك والتريليتشي كيك، فيلا نشوف الطريقة. كيكة فانيلا جاهزة قطعتها وسقيتها حليب وخليتها على جنب. للطبقة الثانية قالب فيلادلفيا 250 جرام، أخذت نصه، ممكن تستبدلوها بأربع مكعبات جبنة كيري، معلقتين كبار سكر بودرة، بخفقهم ليصير عندي كريمي بهذا الشكل، كوبين من كريمة الخفق السائلة بخفقها ليصير قوامها بهذا الشكل. بعدين بنزل معلقتين كبار من زبدة ال pistachio وبخفقهم كمان 3 دقايق لتتجانس المكونات. بفردها على صينية الكيك وبدخلها التلاجة 10 دقايق. 4 معالق من زبدة ال pistachio دفيتها 30 ثانية بالمايكروويف ووزعتها على سطح الكيكة، بعدين بدخلها على التلاجة كمان 10 دقايق، وآخر شي بزينها بالفستق وبقدمها. عن جد يا جماعة طلع طعمها جدا خرافي، خفيفة وحلاها جدا معتدل. جربوها وصحتين وألف عافية.